شايفين قوامها ازاي؟ تحفة، والفراغات اللي فيها تجنن، طرية وجميلة ولذيذة جدا، تتاكل كده لوحدها. النهاردة هعمل معاكم خبز الفوكاشيا السريعة جدا. خبز الفوكاشيا من المخبوزات اللي بتاخد وقت طويل جدا في التخمير وفي العجن وفي الحاجات دي. النهاردة هعملها معاكم بطريقة سهلة جدا، من غير عجن من غير تخمير، وفي 5 دقايق هتكون خلصانة عندك. تعالوا نشوف المقادير. أول حاجة عندي هنا 3 بيضات، هبدأ أضربها بالمضرب ضرب سريع، ونبدأ نضيف باقي المقادير. باقي المقادير عندي هنا عبارة عن زبادي، 200 جرام من الزبادي، يعني بيعادل كوباية من الزبادي. هنحط بعدها المايونيز. المايونيز هنا عندي حوالي نص كوباية. نص كوباية. لو انا ما عنديش مايونيز في البيت ممكن ابدلها بنص كوباية من الزيت، بس المايونيز هو ده السر بتاع الخلطة بتاع الفوكاشيا. هنقلبه كده كويس زي ما انتوا شايفين، طريقة سهلة وبسيطة. خلاص كده ما فاضلش غير ان احنا نزود الدقيق والخل. هنا عندي معلقتين او معلقة كبيرة من الخل، وهنا عندي معلقة من السكر، وهنا عندي معلقة من البيكنج باودر، وهنقلبهم كده مع بعض كويس قوي. طبعا الفوكاشيا من المخبوزات او نقول عليه خبز من المخبوزات الإيطالية، تحتاج عجن كتير زي ما انتوا شايفين، مش محتاجة اي عجن. خلاص دلوقتي اخر مكون عندي هو الدقيق. هبدأ ان انا احطه على الخليط اللي عندي. هنا عندي حوالي 2.5 كوباية من الدقيق، ولما اجي اضيف الدقيق اضيفه واحدة واحدة، محطش كله. فانا هسيب كده شوية وهعجن او هقلب كده الخليط. وانا بقلب كده هحط شوية ملح، حاجة بسيطة كده. فانا هجيب هنا الملح عندي ونرش رشه ونقلب كده. عندي العجينة بتاعت الفوكاشيا السريعة خلصت. شايفين هي سريعة ازاي؟ هنا عندي القوام زي ما انتوا شايفين، مش زي قوام المعجنات العادية لان هي عجينة خفيفة. هزود بس كده شوية من الدقيق اللي انا سايباهم على جنب. يبقى انا كده استخدمت حوالي 2.25 كوباية من الدقيق. شايفين القوام عامل ازاي؟ ولا هي عجينة متماسكة ولا هي عجينة سايلة. ده شكله هو عندي بعد ما اتقلب. شايفين القوام عامل ازاي؟ هجيب دلوقتي الزيت، ويفضل يبقى زيت زيتون. هحطه في اي صينية، بايركس او يعني بايركس، صينية فخار، زي ما انتوا حابين. يعني هنحط حوالي 2 معلقة كبار من الزيت او زيت الزيتون يكون احسن. تمام. هدهنه بالفرشة. هنصب الخليط كله كده. طبعا مفيش قلق خالص لو الزيت طلع فوق العجينة، بالعكس هيبقى حلو جدا. طبعا الفوكاشيا بتحب زيت الزيتون، فاحنا الكمية دي مش كتيرة وما تخافوش خالص من كترها. تمام. ادي كده بعد ما سويناها هبدأ بقى احط باقي الحشو عليها او المكونات اللي بتبقى محطوطة في الوش. طيب هحط ايه معاها هنا في الوش بتاعها؟ عندي بقى شوية جبنة فتة متقطعة مكعبات، ماشي. شوية جبنة رومي مبشورة، ماشي. شوية زيتون اخضر شرايح، مش اللي موجود عندي في البيت. بس هي الاساسية بتبقى محطوط فيها طماطم او الشيري توماتو، ومعاها عودين ريحان او عودين زعتر. فانا اللي موجود عندي في التلاجة هاخده واحطه، وبرده هيدينا نفس النتيجة الحلوة. عندي هنا ايه؟ عندي شوية جبنة مبشورة، هحط شوية كده صغيرين ومش هحط كتير، يا دوبك حاجة كده بس عشان تدينا طعم.
دلوقتي بقى هنبدأ نحط البديل ليه. عندي هنا في التلاجة شرايح من الفلفل الأحمر الرومي، هبدأ أحطها، وأنا بحطها برضو بشكل كده يكون ظريف وحلو، علشان إيه؟ يبقى شكلها لذيذ معانا. هنا عندي زيتون أخضر شرايح، اي زيتون موجود عندي، زيتون اسود، زيتون اخضر، مشروم، زي ما انتوا حابين. ساعات انا بحط عليها كمان بواقي اللحمه اللي عندي، يعني مثلا عندي لحمه مفرومه احط، فراخ مثلا كانت مستويه من قبل كده مسلوقه اقطعها واحط، شويه تونه احط، برضو بتبقى طعمها حلو جدا، وبتبقى حلوه كمان للمدرسه. هنحط ايه دلوقتي؟ هنا عندي ريحان فريش كده زي ما انتوا شايفين. خلاص هختار منه بقى ايه، شوية ريحان كده، وهبدأ ايه اوزعهم، احطهم برضو سواء متقطعين سواء سليمة. ما عنديش ريحان ممكن احط زعتر، ما عنديش زعتر ممكن احط روزماري، اي حاجة موجودة عندك تحطيها هتديها ريحة وهتديها طعم. الفكرة من الفوكاشيا السريعة دي ان هي بتدينا نتيجة حلوة، وفي نفس الوقت قريبة جدا من الفوكاشيا اللي هي بتحتاج خبز وعجن كتير. تمام، بس احنا بنعملها ببديل ومكونات اسهل، ومكونات كمان ايه اقتصادية شوية. بعد ما خلصناها بشكل كده سريع، هحطها بقى في الفرن على درجة حرارة 200 درجة مئوية على الرف اللي تحت، هتاخد حوالي يعني من 15 ل 20 دقيقة. تمام كده. وادي شكل الفوكاشيا السريعه الكدابه اللي احنا عملناها مع بعض. شايفين ما خدتش وقت في الفرن، 20 دقيقه 25 دقيقه على حسب درجه حراره الفرن بتاعكم، وطلعت هشه وجميله وطريه. هقطع لكم كده حته صغيره عشان تشوفوا قد ايه هي جميله وهشه. شايفين قوامها ازاي؟ تحفة، والفراغات اللي فيها تجنن زي ما انتوا شايفين، طرية وجميلة ولذيذة جدا، تتاكل كده لوحدها، ناخدها كده نسقسقها في شوية زيت زيتون، نحطها في لانش بوكس المدرسة، ناخدها معانا الشغل، أكلة كده سريعة وحلوة تتاكل في أي وقت. أتمنى ان انتوا تجربوها وتقولوا لي رأيكم فيها ايه. كل وصفاتنا تجدوها حصرياً على موقع الوصفة.com.